صراحة متحطمة على الآخر. تزعل كثير؟ ما عندي أمل بهالحياة. لا، لأنه عدت علي من عمري 7 سنين لهلا الحمد لله ابتلاء من رب العالمين، هو من عملية لعملية، يعني هلا من ما شفت حياتي اشرع 18 عملية خلال سنتين. يعني انتوا وين خيمتكم؟ هون. يعني اختك هي بتعرف انه معها سرطان؟ ايه. طيب تفضلوا روح خدنا وخدنا طريق. هون في مخيم الزيدية في الحرش في مدينة عفرين في ريف حلب. هالشاب لحقنا وقال انه انا اختي معها سرطان وبتمنى تفوتوا تشوفوها والوضع صعب، فنحن جايين متنا بتكون نشوفها. شوفي خذ اخذ طريق، يلا يلا خذ طريق زكاتك. انت خبرتهم؟ يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمحوا لنا ندخل عندكم؟ تفضل، اهلا وسهلا. يلا. تفضل. الله يسعد لي هالمساء. الله يمسك من الوان محمد ان شاء الله يا ابني، تفضل. كيفكم؟ والله الحمد لله. تفضل هون يا ابني، تفضل. الله يزيد فضلك. هون شو الاخبار؟ والله الحمد لله، نشكر الله يا ابني، ندعي لكم بالخير والسلامة والفرج القريب ان شاء الله. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. الله يسلمكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك؟ الحمد لله. عشو هيك تقارير كتير وكروتين ودواء؟ بعيد عنك، معي مرض السرطان. الله يشفيك يا رب. الله يسلمك يا رب. والله بتمنى اني اشوفك، والله ما خيب لي ظني الحمد لله. والله عم بتابعك اول واول، امبارح المسا تمنيتك اقسم بالله العظيم، وعم بتابعك وعلقت لك انه بتمنى انه كان تجي تشوف حالتي، لانه شفت حالاتك ولحتى فيه منهم شفت الله يرحمه ويجعل مثواها الجنة هاي المرة المخلوقه اللي كمان لا لا هديكي يعني هديكي كان يعني كبيرة في العمر. الله يعني وانت لساتك صبية وإسا الوضع غير، الوضع غير، ما تاخذي المحمل بهي الطريقة. يعني بيشوفني من برا ما بيشوفني من جوا. الحمد لله انا يعني والله عم بموت، الله بيعلم فيني. لا سلامتك ان شاء الله. يعني لا عم بقدر لا اكل ولا اشرب. شوف الدواء المسكن والله اليوم شتل الوريد من ايدها، هي شايلته فتت عليها عم بتصيح ولا الدم معبي الارض داخل، لك الجيران ساعدوني فيه. يعني عايشة على المسكن كل والتاني على المشفى. والله عم بلم بالجيران لاخذها اسعفها بالليل، الله بيشهد. هلا جرعة لميت لها من اهل الخير، بدها كل شهر 3 علب من هدول، يشهد علي الله كل وحده 45 دولار. وبالدولار ما عندي معي، الاب موجود كهوك مريض بتركيا مشلول بعيد عنك رجال كبير. يعني والله صادقة. هلا 24 بالشهر بدي اعطيها الجرعة الثانية، كل شهر بدها جرعة ما في، اقسم بالله العظيم. والله يعني يرجع لك وضع سيء. خسيلي يعني هي العفو اسهال على طول خرج دم، بتراجع دم على طول، بدي اغسل لها يعني خسالي اغسل. انا مرة كبيرة صار عمري 55 سنة، والله ما عندي معين غير الله. يلا معلش عم ناكل ايش من كان. بقول لها هي يعني اذا بطعمي هيك موزة بتراجع بطنها على طول موجوعه كل يلا بالمشفى. خالتي روقي، يلا روقي روقي، هدي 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 روقي. الولد غالي يعني شوف ولدك قدامك صبي لسه ما شاف من حياته شيء، عمره 20 سنة وبدها تشوف، صار لها سنتين هيك على الوضع هذا. إيه، بدها تشوف من حياتها. يعني هلا مدير المخيم بيعرف وضعي، المندوب بيعرف وضعي، بس بدها تشوف من حياتها. ليش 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 هيك؟ جانا وجهك الطاهر الشريف، الروح الله يحميك لشبابك. انا متابعتك اليوم تعي شوفي قلبي من جوا بدعي لك. والله بالصدفة نحن مارقين بالطريق، والله العظيم اجى اخوك، اجى لحقني ومسكني قال لي روح بدك تروح معي. بس اشو اسمنا؟ رانيا. والله والنعم، والله والنعم رانيا. هون مسكين يعني او شيء؟ الحمد لله يعني مستمرين على هالحالة، ما عم نقدر من دونه. يعني العفو عم بنزف لحتى غسالة انه امي تغسل لي اغراضي، امي صايرة مرة كبيرة ما انه صبية لحتى يعني تغسل لي على ايدها، وبالزول هلا شفت الشتاء مثل خلا ما في عنا الحمد لله. يلا معلش. الدواء كيف قدرتوا تأمنوا آخر شيء؟ أشو الجرعات؟ والله يعني قلتهم هون يعني سموني بالمخيم بيقولوا لي إنه عم تشحدي، الله بيعلم. قلت لهم ما بيهمني، المهم إنه أمن علاجي لاعب ولا حرام. يعني كل مندوب بيعرف هون جارنا وبيعرف كل نهار والتاني بنشحد من هون ومن هون لحتى نأمن، لحتى هن قالوا لنا إياها من باب شحادة. الشهر عم برقد رقد، مو علي دفع بدي أمن الجرعة، قلت له عم برقد رقد هذا الشهر 24 بالشهر بمشفى المنار هون بعفرين لازم تاخذ جرعات ثانية والضروري، يعني هذا الحل الوحيد بقي قدامنا. يلا معلش روقي، يلا هدي. إيه رانيا كيف عزمتك أهم شيء؟ الحمد لله والله عدت علي ظروف صعبة يعني الحمد لله. من وين انتو؟ من حلب. من وين من حلب؟ مساكن هنانو. والله والنعم، أهلا وسهلا. منك. الوالد وينه؟ أبوي مشلول بعيد عنك بإيديه ومعه القلب، وهلا عم بتعالج بالتركيا صار له 4 سنين 5 سنين. مزبوط، خبروني هالحكي برا والله يعني ان شاء الله صار. ايه والله الحمد لله يا سادة. ان شاء الله. تمام ان شاء الله تعالى. حالتنا للاحسن، يعني حالتنا كتير. اشو عم تقري هون؟ هذا قرآن كريم والله. هي عم تكون مرتاحة الحمد لله، بتصلي بتقرا. والله أنا كمان يا ابني هي دائما مرافقك حاططيه جنبي؟ ايه الحمد لله. ايه الحمد لله رب العالمين. الإنسان ما له غير رب العالمين. الحمد لله بنصلي ونعبد وبندعي لرب العالمين. أنا ما انتبهت، فكرت الكتاب لأن كان محطوط بغير جهة. صراحة متحطمة على الآخر. بتزعل كثير. ما عندي أمل بهالحياة. لا. لأنه عدت علي من عمري 7 سنين لهلا الحمد لله ابتلاء من رب العالمين، هو من عملية لعملية، يعني هلا من ما شفت حياتي اشرع 18 عملية خلال سنتين من رب العالمين والأمل من الله. بس أنا ما يعني خلص إيش أكثر من هيك. تعيش على أمل الشفاء هو نوع من العبادة. الحمد لله. قبل الدكتور إن شاء الله. أملنا بالله إن شاء الله هذا الحل الوحيد، إن شاء الله بدها تتحسن، نترجى من الله. إن شاء الله. نترجى من الله. والله لا أكل لا شرب، يعني إذا بدي آكل شقفة بسكويت العفو عم بستفرغ ونزيف، نزيف ما بيعيفني طاول. نعم. يعني هلا ما صار معي فقر دم، معي مضاعفات، والله اليوم معي سيروم وبيجيبوا لنا هون خبز، طلعت لحتى اناشد وشافوني الوريد بايدي، يعني العالم صار تحكي يقولوا هون بلش رانيا صار تطلع وتناشد ام الدرارات. ما مشكلة بعيونها هلا. ام الايش؟ ام الدرارات يسموني. يعني اذا تبرعوا لي اهل الخير من فترة بس هالجرعه ومتت منها، يعني الله لا يدوقه لحد المرض السرطان والجرعات، بسرعة صار يحكوا. ما أنا هذا الحكي من الناس. قديش ما طلعتي على تركيا؟ شو صار معك؟ أنا من شي 5 أشهر طلعوني على تركيا بعد 4 أشهر من الموافقة. طلعت بشهرين هنيك، أخذوا سووا لي تنظير وأخذوا خزعة، ولا قام قالوا لي عندك يعني حدين، يا إما استئصال مصارين ويشيلوا لي الرحم اللي ببطني. قام قالوا لي بس لتطلع النتيجة، بس قالوا لي نعرف التنظير مشان نحدد وين مكان الإصابة ونشلك إياها. جيت إجازة هون شهر، وهلأ صار لي 3 شهور وما عم يدخلوني، ما عم بقدر أدخل، وأنا يعني بحاجة لعمليات وهنيك يعني علاج وعمليات. قالوا لي يعني ما بقى في نتيجة غير قدامي العمليات. يعني أنت بحاجة دخول على تركيا؟ إيه. يعني أنت لازم تكوني من 3 أشهر بتركيا. إيه وأسرع وقت. لحتى امبارح المترجم عم بيحكي معي من تركيا، بيقول لي أختي لازم من أيمت أنت طالعة تركيا، كرمال كان هلا على القليلة مشي حالك شوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب أشو بتوجه رسالة؟ بوجه رسالة إنه يساعدوني إيش من كان، يعني إنه أطلع الدخول. تركيا. إيه إنه أطلع على تركيا وأتعالج، لأنه العبدوه الله لا يدوقوا لحدا. على خير إن شاء الله. إن شاء الله، الله يجزيكم الخير. العظيم أنا إيش هلا عارفاني أنا بدك تجي، أقسم بالله العظيم إن شاء الله سيد أمبيحة، وكل نهار بتابعك، بس أمبيحة ما بعرف دعيت لربي إنه تجي، سبحان الله الله ما خجلني وشفتك. الله يجبر في خاطرك. هو هلا عم اجى بقول لي اليوم في هاد بيطلع التليفون بنشوفه حسن الجميل، قالت لي اليوم سبحان الله انا امبارحه تمنيت اني الله يبعث لنا اياه. سبحان دخيل اسمك يا الله. لانه الله يجزيك الخير، الله يوفقك، يعني بشوف قلبك الطيب ومع هالناس وهالشي، سبحان الله تمنيت انه تجي لحتى توصل صوتي لاهل الخير، بلكي بساعدوني بحق علاجي ولحالتي يعني لاحسن. اذا ما اعطيتيني نشاط وقوه ما بيوصل. لا ان شاء الله. عزيمه. الحمد لله ان شاء الله. ضحكي. ان شاء الله. ان شاء الله. ها؟ يعني قلت والله كثير تعبت معي بالليل. يلا معك. صليت المغرب طلعت لهوج الولد غالي، اتصلت على الشوفير، طلبت من جارتي والله قال تكرمي تكرمي والله، قلت لها راني تعبانة اخذتها. بسيطة بسيطة. قلت لهم دخيلكم بس مسكن اني بس شي ترتاح. بسيطة. الله اللي عم بسيطة. يا ابني، الله لا يدوق لحدا، لا يدوق لمؤمن، لعدوي الله لا يدوق. امين امين. الوجع صعب. امين. انا بس بدي لحق جاوبها لرنا. ما هو انا لا شيء، هي هو الله عز وجل. صح. وهي الناس ونحن لا شيء، نحن أداة. أنا لا شيء، أنا لا شيء. الله بيهديك. وأنا تشرفت بزيارتكم. تسلم يا ابني. كثير ما هو شوي. والله.